النازحين، اطالب كل المخيمات، كل المخيمات، يعني ما يصير هيجي. سيد المحافظ، انت محافظ على صلاح الدين، محافظ انت ما تقدر تجيب خدمات للمخيم. شنو جبت من تنصبت ولزمت كملي؟ جبت للنازحين، جبت لهم، جبت نفط هذا شهر الواحد واحنا من حقنا، وهذا ما تقدر تعطينا نفط.